بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم، معاكم مستر أحمد الباشا، وإن شاء الله هنبدأ مع بعض ليسون غريب شوية. هو موريس كود، والموريس كود هو شفرة اسمها شفرة موريس، وممكن تبقى تدخل على جوجل ويوتيوب وتكتب موريس كود وتتعلم أكتر الشفرة دي. الشفرة دي عملها العالم موريس، صامويل موريس، في 19th century، في القرن 19. ولما نقول 19th century يعني 1900 وحاجة. ده شكل الجهاز بتاع موريس، وده هدفه ان هو يحول الكلمات لاصوات. انا هقرا الاول الكلام معاك وبعدين هوضح لك الموضوع ده بشكل ادق. بيقول لي it is a simple code consists of short beeps. beeps اللي هي الزنه او صوت تكه كده، فاهم؟ known as dots، يعني اسمه نقطه. هسمعك دلوقتي صوت النقطه وصوت الايه اللونج بيب، واللونج بيبس known as dashes. يبقى انا دلوقتي موريس ده عمل ايه؟ انا دلوقتي مثلا مش عارف اكلمك ومش عارف اتواصل معاك، فبدأ إن هو يخترع كود، والكود ده يحول الكلمات الحروف لأصوات. بمعنى إن أنا لما هسمعك مجموعة أصوات وأنت مش حد جنبك، محدش هيفهم الشفرة دي غيرك أنت. تعالوا نسمع ال different sounds، هنسمع الحروف وإزاي كل حرف بيتقال بطريقة موريس، يعني إيه دوت ويعني إيه داش. وتعالوا نشوف مثلا حرف ال A لما بيتنطق، لما بيتعمل ازاي. وحرف البي، حرف الاي مثلا بيبقى دوت وداش، يعني بص تيت تيت كده، يعني يبقى فيه نقطة وايه وداش. حرف البي بيبقى داش و3 دوتس. تعالوا نسمع الأصوات، مجموعة أصوات لموريس. خلاص هنسمع مثلا 3 4 حروف ونرجع تاني نكمل. A, B, C, D, E, F, G, H, I. تمام، تعالوا نروح نشوف بقى طريقة تانية. بدأوا يطوروا الموضوع أكتر وقالوا إيه؟ قالوا طيب إحنا هنعمل إيه؟ إحنا هنستخدم بدل الأصوات فلاش. يعني إيه فلاش؟ يعني أنا لما أعمل لك فلاش صغير ده مكان الدوت، ولما أعمل لك فلاش طويل ده مكان الداش. يقول لي this could allow people to spell words using sound of long and short leaves. طبعا ده الايه ده الطريقه اللي هي بتاعت موريس، يعني يسمعوا الاصوات ويعرفوا الكلمات ايه. sometimes in Morse code people use long and short flashes. بقى تعالوا نشوف ازاي بيستخدموا اللونج والشورت فلاشز واكزامبلز عليها ونرجع تاني مع بعض. زي ما شفنا بيستخدم الفلاش بدل الاصوات اللي احنا كنا ايه، اللي كنا ضربنا عليها. طبعا شفره مورس شفره جميله جدا. خش انت اكتب مورس كود وابتدي اتعلم عنها اكتر، وان شاء الله تقدر ان انت تفيدك وتستفاد منها جامد. بتمنى لكم ان شاء الله كل التوفيق والنجاح. كنت معاكم مستر احمد الباشا، باي باي.